بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أثر عن رجل في خلافة علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أتى إليه قال: يا أمير المؤمنين، اشتريت دارا وأريد أن تكتب لي عقد شراء. فنظر أمير المؤمنين رضي الله عنه إلى وجهه فعلم أن الدنيا قد استقرت في سويداء عينيه وتربعت على عرش قلبه كما هو نحن عليه الآن. أراد رضي الله عنه أن يعطيه موعظة ليعرف حقيقة الدنيا وما تؤول إليه، فقال وهو يكتب العقد: بسم الله الرحمن الرحيم، أما بعد، فلقد اشترى فلان الميت من فلان الميت دارا في سكة المذنبين وفي بلدة الغافلين يحدها 4 حدود. الحد الأول ينتهي إلى الموت، والحد الثاني ينتهي إلى القبر، والحد الثالث ينتهي إلى البعث والجزاء، والحد الرابع ينتهي إما إلى جنة وإما إلى نار. فبكى واعتبر وقال: يا أمير المؤمنين، أشهد الله أني قد جعلت هذه الدار صدقة لأبناء السبيل، عل الله أن يبدلني دارا خيرا منها. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت بانيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه، وإن بناها بشر خاب بانيها. والأصدق من ذلك هو ربي عز وجل، ومن أصدق من الله حديثا، ومن أصدق من الله قيلا. والذي وصف الدنيا بوصف عجيب فقال: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب. ولو قلنا أو لو قيل لأحدنا يا لعاب لغضب. أنا لعاب؟ نعم أنت لعاب، بقول الله ليس بقولي. من اشتغل بالدنيا وقدمها على الدين وكانت مقدمة على كل غاية وكل هدف وكل حلم يحققه فلا شك أنه لعاب. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد، مغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أسأل الله بمنه وكرمه أن يجعلني وإياكم من أبناء الآخرة لا من أبناء الدنيا. واعلموا أيها الأحبة أن ليس المحب للدنيا هو الذي عنده مال كثير، هذا خطأ وليس بصواب. إنما أهل الدنيا الذين تأثروا بالدنيا لربما أكثرهم، وواقعنا يشهد أنهم من فقراء خلق الله، من الفقراء، لاحظ، من الفقراء، لكن الدنيا في قلبه أشغلته حتى إذا تكلم الآن في الدنيا تجد بعض الناس يقول: أقول لو سمحت أبشر يا نار الله ماني قادر حتى أدفع الأجر، لا معي شيء، ماني من أهل الدنيا. لا يا أخي الكريم، بعض الناس والصحابة أكبر مثال، كان بعض الصحابة كالزبير بن العوام رضي الله عنه وعبد الرحمن بن عوف وأبو بكر الصديق وعثمان، وكلهم من العشر المبشرين بالجنة. كان بعضهم لما مات رضي الله تعالى عنهم لم يقسم ماله زبر الذهب إلا بالفؤوس، تقطع بالفؤوس. لكن الفرق بينهم وبيننا أن الدنيا كانت في أكفهم ونحن أدخلناها إلى قلوبنا. حتى في الصلاة أشغلتنا. تصور اثنان تجار، وهم مثلي ومثلك تجار، فصليا بجانب بعض، فرض من الفروض. فلما انتهى
الإمام من صلاته قال أحدهما للآخر، قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إيش فيك؟ قال والله إنه ما خلى قلبي مدينة في المملكة من تبوك إلى نجرة. قال يا أخي احمد ربك، أنت في المملكة، والله يا قلبي إنه ما خلى دولة من الأرجنتين إلى الصين، عابر قارات. أشغلتنا حتى في الصلاة. لو نسأل الآن الإمام ماذا قرأ قبل قليل ننفضح، والله ننفضح أمام أنفسنا. حتى الإنسان إذا أراد أن يسافر أو عنده حتى ضيوف أو حتى عنده مشوار، والله تجد لا يتفرغ للتخطيط الدقيق إلا في الصلاة. الشباب فيما يهمهم المباراة، ما يدري كم صلى ولا درى الإمام، لأن في أشواط اللي خاطب وقرب الزواج تجده ما شاء الله في الصلاة قد عزم وتزوج واستاجر وخلف وصلى وانتهى، والبنت باقي عند أبوها ولا قد كمل المهر. وحين الكبار اللي عنده عمارة لا إله إلا الله أكبر، وإذا هو بالسيراميك يختار، وإذا هو مع المقاول، وحسبي الله على صاحب البوية، والله ينصرني على السباك، ويخلص ويأجر ويسكن، والعمارة باقي مشقوفة. أنتهت صلاته، الشيطان لعب علينا. لأن الشيطان كما ورد في الأثر يشم قلب المؤمن فينظر ماذا يفكر فيه فيأتيه. أنت يا كبير السن، لو جاك الشيطان وأنت في الصلاة وذكرك بالمباراة بين المنتخب الفلاني والفريق الآخر، هل تقبل؟ تقول لا قوله في اللعبة ما يستطيع. لكن يجيك من باب العمارة انتهى، يجيك من باب العيال ووضعهم، وهذا ما عنده وظيفة وهذا ما قد تزوج وهذا زوجته راحت، يجيك من هذا الباب يجد مجال فسيح. عافانا الله وإياكم. لو ننظر يا أخواني إلى ما مر من العام الماضي 1445، كم يعني ودعناه في أقل من شهرين، شهر شوي، نجد أن ذاك العام والأعوام التي ستلحق به ليس يا إخواني إلا كمر الخيال. لاحظ، لأن هكذا الدنيا أعمارنا قليلة جدا. ولذلك ماذا يقول الله عز وجل؟ قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون. والله يا أخوان، والله عند سكرات الموت ما ترى أنك مكثت في الدنيا إلا كأنك أغفيت ثم صحيت. قال الله عز وجل في سورة يونس: ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. كأن قصة الدنيا، كأن هذا الحدث العظيم منذ خلقني الله وخلقك حتى نموت، والله ما كأن إلا تعرفنا على هذه الوجوه الكريمة الطيبة. فلان جارك، والله يا أخي اسمك كذا، فلان والله جيت مرة، وهو عمر كامل مديد، كأنها فقط تعرفنا على بعض وانتهينا. وهذه قصة الدنيا كلها، فلماذا نضيعها؟ نحن أعلم بما يقولون، إذ يقول أمثلهم إن لبثتم إلا يوما، ويقول جل جلاله كأن لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. فتجد أخي الحبيب أن العمر يذهب سريعا، والإنسان في غمرته في سكرته، ولا يستيقظ مع الأسف الشديد إلا عند موته. لكن أنت كل شيء عند موتك تستيقظ، الله ماذا فعل؟ خلاص أنت الله مدك. نعم، فلله الحجة البالغة وليس لأحد حجة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من بلغ 60 سنة فقد أعذر الله إليه. ما عذرك عند الله عذر، تعال ايش باقي تسوي؟ فلذلك الله يمد في الأعمار ويمهل ولا يهمل، ولكننا مع الأسف وبعض الشباب، الله يسعد الشباب، شباب الأمة،
تجد أنه يقول يا أخي أنا الله باقي صغير، باقي ما قد توظفت ولا قد وصلت 40، لا وصلت 40 إن شاء الله أبطرق باب المسجد والله لا أصير من حمامة المسجد. يا أخي الكريم وينك؟ الموت الآن يقصف في من؟ في الشيبان ولا في الشباب؟ والله في الشباب. اذهبوا إلى المستشفيات، زوروا قسم الوفيات، تجدوا الشباب بنسبة عالية في الموت. الآن الحوادث تقصفهم قصف. والغريب يا إخواني أن حبيبكم صلوا عليه صلى الله عليه وسلم يقول لا تقوم الساعة، لا تقوم الساعة حتى يظهر موت الفجأة. تلاحظ؟ والآن موت الفجأة فينا كثير، بدليل أنك مجرد أن تسمع فلان مات ما تقول عنده مرض إلا إذا كان الإنسان مشهور بمرضه، تقول وين جاء حادث. الحوادث موت فجأة. هي نعم سرعات هائلة تصطدم في بعض أو يصطدم في حائط أو ينقلب. يا أخي والله ما يمديه يقول فضلا عن يقول لا يا الله، فضلا عن يقول اللهم يا ربي أني قد تبت إليك. موت فجأة. الموت الدماغي فجأة، الجلطات الله يعافينا وياكم فجأة، السكتة القلبية فجأة. واضح يا جماعة؟ الذبحة القلبية فجأة. هذه كلها موت فجأة، وها نحن فيها موت فجأة. ما عاد يمديك يا أخي والله ما يمديك، ما تلحق. متى يمديك تتوب وتجي تصلي الفجر المسجد؟ متى يمديك تروح صالح يعني قريبك وتراضيه وقد قطعته؟ ما يمديك. متى يمديك وأنت مقدم زوجتك على أمك تروح تحب قدميها تقول يا أمي سامحيني والله من يوم زوجتي أنا مخطي فيك، أعطيها ما شاء الله الماركات وأنت تعطيك أبو 10 ريال من على الرصيف شريك طيبة شيء أي شيء يرضيك يا فلان. قال يا رجال أمي كاهلة ما عاد تعرف. لا يا أخي الكريم، إذا ما تعرف فالله جل جلاله يعلم. أحد السلف الصالح كان عنده جار، وكان هذا الجار عياذا بالله قد فقد عقله، وكان إذا أكل يعني يسيل، الله يعز الوجيه ويكرمكم بالجنة، يسيل لعابه. وتعرفون بعض الناس إذا فقد عقله يفعل أفاعيل عجيبة. فكان هذا الرجل الصالح يأخذ الطعام ويأتي إليه فيؤكله بيده، وكان منظره وهو يعني يسيل الطعام من على فمه وعلى ملابسه، فكأن قائل له يا هذا أعطه الطعام وانتهى، لماذا تؤكله وهو لا يعلم أيضا أنك تؤكله؟ قال إن كان لا يعلم فإن الله يراني ويعلم. أنت تعامل مع الله يا أخي، تعامل مع الحي الذي لا يموت، تعامل مع الله، لا تعامل والله بأمور ظاهرية دنيوية. أيننا يا إخواني إذا أذن المؤذن هل تنهز قلوبنا؟ هل تصفر ألواننا؟ هل نهرع إلى المسجد؟ هل نتذكر قول الله جل جلاله في رجال؟ وترى الذكران من العالمين كثير، لكن والله ولا أحنث في يميني أن من صلى الفروض الخمسة في المسجد أنه رجل بكل معنى الرجولة. ما هو أنا اللي قلته، من أنا حتى أحكم على الناس يا إخواني؟ قال الذي خلقهم، قال عز وجل عندما ذكر النور، أسأل الله أن يجعلني وإياكم من أهل النور. فقال تعالى ومن لم يجعل الله له نورا إيش؟ فما له من نور. ثم المؤمن ينظر أين هذا النور؟ قال في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. هذه المساجد يسبح له فيها بالغدو وأصل إيش؟ رجال، ما قال ذكران، رجال أشهد الله إنهم رجال. طيب ما مواصفاتهم؟ لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. هم والله أولئك الرجال يبشرون والله لأنهم يسيرون في الفجر وفي العشاء في الظلمات إلى بيوت الله، إلى مكان النور، فيبشرون والله بالنور التام يوم القيامة. إذا طفئت أنوار المنافقين الذين ما كانوا يشهدون الفجر في المساجد، إذا أطفئت وهم على متن جهنم، يقول المنافقون للمؤمنين انظرونا نقتبس من نوركم، قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا. ما عاد في الآخرة نور، النور هنا أكثر من نورك. فإن الناس على الصراط المؤمنون إنما أنوارهم على قدر أعمالهم في الدنيا،
فمنهم ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال منهم من يكون النور بين يديه مثل النخلة. صور النخلة لا إله إلا الله ما أطولها باسقات، هذا نور المؤمن تام النور، الله يجعلنا وإياكم منهم. ومنهم من نوره في راس أصبع رجله، يطفئ مرة ويولع مرة. أنت الذي فعلت، أنت الذي اكتسبت، وما ربك بظلام للعبيد، إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. نوح عليه السلام مر ذات يوم فإذا امرأة مؤمنة من قومه تبكي وتنوح، فقال لها يا أمة الله ما يبكيك؟ قالت أبكي على ابن لي شاب صغير مات وما شبع من شبابه. قال كم عمره؟ قالت والله ما بلغ من العمر سوى 250 عاما. باقي صغير نونو 250 سنة. فقال لها هوني عليك فوالله ليأتين في آخر الأمم أمة، هذه الأمة المباركة أفضل أمة أخرجت الناس، هذه الأمة أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فقال أعمارهم من 60 إلى 70 وقليل من يجوز ذلك. فتعجبت وقالت أيكونن يا نبي الله؟ قال لا يكونن. انتبه السؤال اللي سألتها بالنسبة لأعمارهم. قالت أيعمرون البيوت؟ قال يعمرون البيوت. قالت والذي بعثك بالحق نبيا لو أدركت تلك الأمة ما بنيت حجرا على حجر ولجعلتها سجدة لله تحت ظل شجرة حتى أوافي ربي. ليتها تشوفنا. أقسم بالله أنني أتيت جبال في هذه البلاد المباركة لا أذكرها، جبال والله يا الله السيارات تطلع، يا الله تطلع والله يا أخواني على 6 وعلى 7 أدوار، لا في مكان تأجير ولا سكنة. لكن إيش أنا أشوف ولد فلانة، ليت يقول ولد فلانة يعمر 4 أدوار، والله إني أطلق منه، والله لا دق ب5. جاء الثاني قال الله والله لا حط 6 و7 و8. تطاول في البنيان. والعلة هو أن الدنيا قد سكنت في قلوبنا وعشعشت في أفئدتنا. خلاص يا أخي الكريم، حتى يا أخي جماعة، حتى السلف الصالح كان أحدهم إذا يعني نام وكذا كان يشوف الجنة مرة، ومرة يشوف النبي صلى الله عليه وسلم، مرة مع الصحابة. نحن الآن هل سمعتم بواحد قريب من 10 سنة قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ولا رأيت دخلت الجنة؟ والله نادر، وفي الأمة خير، لكن لأن الدنيا شغلتنا. جاء رجل إلى عالم من العلماء، ولعلي أختم بهذا الأمر عشان ما نطيل، ولا الموضوع ولا ساعتين، لكن أختم لا نطيل فيها. فقال يا شيخ فلان أنا أسمع أن الناس اللي فيهم خير وصلاح يرون النبي صلى الله عليه وسلم في منامهم، ومن رآه على هيئته فقد رآه حقيقة، أنا ما رأيته، فماذا أفعل؟ قال أبشر إن شاء الله أنك اليوم ترى خير، الليلة ذي ترى خير. قال يا رب. وكانت الدنيا حر صيف، فأتى له متعمدا بسمك فطبخه له، ثم أكثر الملح عليه، ثم لما تعشى وأكثر خرج ثم أقفل الباب كأنه نسي وما ترك عنده قطرة ماء. أي نعم. وجلس المسكين الليل كاملا، ثم أتى إليه ففتح فقال ها بشر عساك رأيت النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال والله ما رأيته. طيب إيش رأيت؟ قال والله ما رأيت ليلي كله إلا غدران وأنهار وبحيرات وكأني أشرب وأسبح فيها. قال نعم أنا فعلت ذلك تعمدا لأنك نمت، والذي سيطر على عقلك وعلى مخيلتك وعلى جميع جوانحك هو الماء، فرأيت أنك تسبح في غدران وفي بحار. والله لو أن همك السنة، كيف تطبقها، كيف تفهمها، كيف تعرف الشرع الحنيف، كيف تثبت عليه، كيف تطيع الله ورسوله، لرأيت النبي صلى الله عليه وسلم، حتى أن بعض أهل العبادة والعلم
يقول أحدهم: والله لو أبات أو أبات ليلة لم أر فيها حبيبي صلى الله عليه وسلم لشككت في إيماني. أسأل الله جل جلاله وتقدست أسماؤه أن ينزع حب الدنيا من قلوبنا، وأن يجعل ما آتانا عونا له على طاعته، وأن يبارك لنا وإياكم في أرزاقنا، وأن يبارك لنا وإياكم في أولادنا وفي أزواجنا وفي أعمارنا، وأن يبارك لنا وإياكم في أوقاتنا وفي كل ما أولانا من خير ومن نعيم، وأن يوزعنا وإياكم شكر نعمه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا وتتوب علينا، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.